Bonjour tout le monde. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je voudrais vous présenter le cours de l'imparfait. Je vous souhaite un excellent cours à tous. Commençons par le mode indicatif. Nous avons dit que le mode indicatif est composé de 4 temps simples et 4 temps composés. Les 4 temps simples sont le présent, l'imparfait, le passé simple et le futur simple. Tandis que les temps composés sont le passé composé, le plus que parfait, le passé antérieur et finalement le futur antérieur. في الحلقات السابقة تعرفنا على لو باسي كومبوزي الماضي المركب، أما في هذه الحلقة سوف نتعرف على الماضي الناقص أو l'imparfait. وبهذا نكون قد درسنا زمنين من الصيغة الدلالية le mode indicatif. Concernant les temps simples et les temps composés بمعنى الأزمنة البسيطة والأزمنة المركبة. إذا الفرق بين الأزمنة البسيطة والأزمنة المركبة هو أن الأزمنة البسيطة تتوفر على النهايات لترمينيزون، والأفعال المصرفة في الأزمنة البسيطة لا تحتوي أبدا على المساعدات être أو avoir. أما الأزمنة البسيطة كما قلنا تتوفر فقط على النهايات لترمينيزون. الآن نمر إلى فقرة مهمة وهي لي جروب فيربو أو مجموعات الأفعال. إذا لدينا المجموعة الأولى لو برومي جروب اون او ار سوف الي، بمعنى أن جميع الأفعال التي تنتهي ب او ار فهي تنتمي إلى المجموعة الأولى لو برومي جروب ما عدا الفعل الي. الي ينتهي ب او ار ولكنه لا ينتمي إلى المجموعة الأولى. نأخذ بعض الأمثلة: manger, crier, parler, aimer, regarder. بالنسبة للمجموعة الثانية le deuxième groupe en er et qui donne son au participe présent، بمعنى أن جميع الأفعال التي تنتهي ب er واسم فاعلها ينتهي ب son فهي تنتمي إلى المجموعة الثانية le deuxième groupe. هناك طريقة أخرى لمعرفة هل الفعل ينتمي إلى المجموعة الثانية أو لا، وهي تصريفه avec le pronom nous au présent. فإذا حصلنا على I2SONS فهذا يعني أن الفعل ينتمي إلى المجموعة الثانية le deuxième groupe. مثال: finir, réfléchir, nourrir. فإذا قمنا بتصريف الفعل finir مع الضمير nous finissons، وبالتالي فإن finir ينتمي إلى المجموعة الثانية. nous réfléchissons, nous nourrissons, nous choisissons، nous applaudissons، وهكذا. إذا أي فعل نقوم بتصريفه مع الضمير نو ونحصل على النهاية إسون فهذا يعني أنه ينتمي إلى المجموعة الثانية. بالنسبة للمجموعة الثالثة le troisième groupe les autres plus aller. إذا جميع الأفعال الأخرى الباقية زائد الفعل aller. aller هو فعل ينتمي إلى المجموعة الثالثة le troisième groupe. إذا لاحظ جيدا هذه الأمثلة. لدينا le verbe prendre ينتهي ب re، descendre re، apprendre re، partir er. وهذا لا يعني أنه ينتمي إلى المجموعة الثانية، فإذا قمنا بتصريف partir مع الضمير nous نحصل على nous partons وليس nous partissons، وبالتالي فإن partir ينتمي إلى المجموعة الثالثة. كذلك tenir nous tenons وليس nous tenissons، إذا فهو ينتمي إلى المجموعة الثالثة. وأخيرا لدينا deux auxiliaires avoir et être. والهدف الرئيسي من تقسيم هذه الأفعال إلى 3 مجموعات هو تسهيل عملية التصريف. لدينا أفعال المجموعة الأولى لو برومي جروب هي أفعال منتظمة régulière بمعنى تخضع لقاعدة واحدة. كذلك أفعال المجموعة الثانية لو دوزيام جروب هي أفعال منتظمة régulière تخضع لقاعدة واحدة. أما المجموعة الثالثة لو تخوازيام جروب فهي أفعال غير منتظمة irrégulière، وبالتالي لا يمكن تطبيق قاعدة معينة على جميع أفعال هذه المجموعة. بعد التعرف على أقسام المجموعات الآن نمر إلى التعرف على زمن l'imparfait. إذا أولا نبدأ بتشكيل الماضي الناقص la formation de l'imparfait. إذا لتشكيل l'imparfait لدينا القاعدة التالية:
tous les verbes ont les mêmes terminaisons à l'imparfait sans exception. بمعنى أن جميع الأفعال لها نفس النهايات في الماضي الناقص بدون استثناء. وهذه النهايات أو les terminaisons sont AES, AES, AIT, IONS, IEZ, AIENT. بعد معرفة القاعدة التي يمكن من خلالها تصريف الأفعال في الماضي الناقص أو l'imparfait، الآن نأخذ بعض الأمثلة لنرى كيف تتم هذه العملية. فإذا أخذنا الفعل الأول marcher، لاحظ جيدا نقوم أولا بحذف OR. On supprime OR et on ajoute les terminaisons. إذا نحذف OR ونضيف النهايات. Je marchais, tu marchais, elle marchait, nous marchions, vous marchiez, elle marchait. بالنسبة للفعل placer هنا لدينا استثناء. placer تنتهي بالسي او ار. إذا نقوم هنا بإضافة سي سي دي لكي تنطق جو بلاسي عوض جو بلاكي. دونك جو بلاسي، tu بلاسي، elle بلاسي، nous بلاسيون، vous بلاسيي، elle بلاسي. كذلك الشأن هنا بالنسبة للأفعال التي تنتهي بالجي او ار. نقوم بالاحتفاظ بأه لكي تنطق جو شونجي وليس جو شونجي. Donc, je changeais, tu changeais, elle changeait, nous changions, vous changiez, elle changeait. لاحظ جيدا هنا مع الضميرين نو وفو لا نقوم بالاحتفاظ بأه وإنما نحذفها. إذا نقوم بالاحتفاظ بأه مع الضمائر il, tu, je فقط. كذلك لدينا في هذه الأمثلة le verbe crier. Donc, je criais, tu criais, il criait, nous crions, vous criez, il criait. لاحظ جيدا هنا نقوم بالاحتفاظ بإي. نحتفظ بإي الأصلية للفعل crier ونقوم بإضافة النهايات لترمينيزون. كذلك نأخذ بعض الأمثلة الخاصة بالمجموعة الثانية لو دوزيام جروب. لدينا لو فيرب avertir، nous avertissons، لذلك نصنفه في المجموعة الثانية. finir، nous finissons، كذلك المجموعة الثانية. réussir، nous réussissons، المجموعة الثانية. fournir، nous fournissons، المجموعة الثانية. نقوم بتصريف الأفعال مع الضمير nous في الحاضر بمعنى avec le pronom nous au présent de l'indicatif. إذا لتصريف أفعال المجموعة الثانية في l'imparfait نقوم بتحويل R إلى دوزيس ومن ثم نضيف النهايات. لاحظ جيدا هنا قمنا بحذف R وإضافة دوزيس ثم إضافة النهايات. كذلك الشأن هنا finir قمنا بحذف R وإضافة دوزيس ثم النهايات وهكذا. فإذا أخذنا le verbe finir، je finissais، tu finissais، elle finissait، nous finissions، vous finissiez، elle finissait. كذلك le verbe réussir، je réussissais، tu réussissais، il réussissait، nous réussissions، vous réussissiez، il réussissait. Le verbe fournir، je fournissais، tu fournissais، il fournissait، nous fournissions، vous fournissiez، il fournissait. إذا نكمل مع أفعال المجموعة الثالثة. وكما قلنا أن هذه المجموعة لا تخضع لقاعدة معينة وبالتالي سوف نجد أن كل فعل يأخذ شكلا مغاير للآخر. فإذا أخذنا le verbe être، j'étais، tu étais، elle était، nous étions، vous étiez، elles étaient. Le verbe avoir، j'avais، tu avais، elle avait، nous avions، vous aviez، elle avait. للإشارة فقط أن هذه الأفعال avoir، pouvoir، vouloir، devoir هي سهلة للتصريف، فقط نقوم بحذف OER وإضافة النهايات. لاحظ جيدا هنا devoir قمنا بحذف OER وإضافة النهايات. كذلك vouloir حذفنا OER وإضافة النهايات وهكذا. ولكن هذه العملية لا تنطبق على جميع الأفعال التي تنتهي ب OER. إذا هناك أفعال تصلح لكي نطبق عليها هذه القاعدة وأفعال لا يمكن أن نطبق عليها هذه القاعدة. إذا نتمم مع le verbe pouvoir. Je pouvais, tu pouvais, il pouvait, nous pouvions, vous pouviez, il pouvait.
Vouloir, je voulais, tu voulais, il voulait, nous voulions, vous vouliez, il voulait. Devoir, je devais, tu devais, il devait, nous devions, vous deviez, il devait. كذلك لدينا هذه الأمثلة. voir لاحظ جيدا أن voir تنتهي ب OER ولكن عندما أردنا أن نصرفها في l'imparfait فإننا قمنا بإضافة Y ثم النهايات. لهذا نقول دائما أنه لتصريف أفعال المجموعة الثالثة يجب أن نحفظها عن ظهر قلب. لا يمكنها أن تخضع لقاعدة معينة. لذلك الحفظ هو الحل الوحيد مع هذه المجموعة. إذا أخذنا le verbe voir, je voyais, tu voyais, il voyait, nous voyons, vous voyez, il voyait. Croire, je croyais, tu croyais, il croyait, nous croyons, vous croyez, il croyait. Tenir يخضع لنفس القاعدة التي يخضع لها الفعل venir. Je tenais, tu tenais, il tenait, nous tenions, vous teniez, il tenait. إذا كانت هذه بعض الأمثلة الخاصة بتصريف أفعال المجموعة الأولى والثانية والثالثة. ولدينا هذا الجدول الذي يسهل علينا عملية التصريف la conjugaison. لدينا هنا l'infinitif أو الصيغة المصدرية ولدينا هنا le radical أو الجذر. إذا على كل متعلم أن يراجع هذا الجدول بطريقة جيدة لكي يتعرف على كيفية تصريف كل فعل. فإذا أردنا مثلا أن نصرف le verbe devoir à l'imparfait فإننا نضيف النهايات مباشرة إلى هذا الجذر. Je devais, tu devais, il devait وهكذا. كذلك إذا أردنا أن نصرف le verbe mourir نضيف النهايات إلى هذا الجذر. Je m'aurais, tu m'aurais وهكذا. Le verbe savoir, je savais, tu savais وهكذا. Le verbe conduire, je conduisais, tu conduisais, il conduisait وهكذا. إذا هذا الجدول يتوفر على الأفعال الأكثر استعمالا في اللغة الفرنسية ومهمته هو تسهيل عملية التصريف بالاعتماد على الجذر le radical. Ce cours de l'imparfait se termine. Je vous remercie de votre attention. À très bientôt pour le prochain cours. Au revoir.